السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ عواشركم مباركة باش ما تمنيتو ان شاء الله. اول حاجة نصليو على النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عافاكم ما تنسوش ال like و abonner وشي commentaire زوين بحالكم، يا ربي تعالى لكم في ميزان حسناتكم وتبارطاجيو. اول حاجة نبداو بهاد التلميط هذا بروكار، شي حاجة زوينة، تلميطه وحده فيها 3 مترو ديال شي séjour، وفيها جوج ديال الكالدوات وربعه ديال المخدات كبار. الثمن ديالهم 230 درهم. اللي بغات شي حاجة تواصل مع النمرة وشكرا. العجانه في القناة ديالك. شكرا لك بعدا على القناة اللي كتفيدنا، شكرا لك بزاف. هانتي اختي هي هذه العجانه كما كتشوفي، ها هي المهم راه فيتها مستعملة. هانتي اختي خاصها غير شي مسحه مزيان. المهم انا مع الوقت وهذا هذه ديالها راه باقا جديدة ما عمرها استعملت. هذه ها هي اختي، بغيت نهبط لك هذه حسنا نشد هنا نهبطها. ها هي هانتي اختي، هذه ديال الزيادة والنقصان، ها من 1 هانتي اختي حتى 10، ها هي من 1 حتى 10 على حسب الجهد اللي بغيتي تخدميها. راها زوينة بزاف وخدامه وفيها حتى شي مشكل. اللي بغاها راه غيجي تيشوفها ويخدمها، خدمها حداه عاد يديها. راه استعملتها يمكن شي 3 د المرات صافي، من بعد رجعتها في الكرتونه ديالها. هي الكرتونه ديالها باقا، ها هي الوريقات ديالها، الطريقة ديال هانتي اختي la marque. هانتي اختي راه ما فيه المهم حتى شي مشكل، تكرفصات غير مع الحطان. عندي الضيق، الكوزينة عندي صغيرة وما عنديش فين نحطها، تكرفصتها مع حطان، نحط هنا دير هنا ومشرطه من هاد البلايصه، غير مشرطه ماشي مهرسه ولا داك، غير هذاك بحال تشرطت اللون ديالها دار. هانتي المهم ثمنها راه ثمن مناسب. انا كنت خديتها ب26000 ريال. ها انت اختي ها هي اختي القياس اللي فيها، ها هي تبارك الله راها زوينة ما شاء الله. راه عندها حتى هادو ديالها، هادي اللي ما عرفتش الصراحة فين درتو، ولكن هذا راه كاين. ها انت اختي ما كنستعملوش كاع، انا ممكن نخدم بها بحال هكا. المهم اختي الثمن ديالها 700 درهم. اللي بغى. السلام عليكم. عندي هاد الجلابه في الكحل، ها هي بالعقيق، كلها عقيق، رتوب كريب، غير ما باينش مزيان. ها هي القب، اليدين، ها هي بقى جديدة توب كريب، كلها عقيق من الجناب. ها هي بقى جديدة، لابساها غير مرة. ها هي كنقول فيها 300 درهم، 300 درهم. والله الا طالعه ليا بكثر. ها هي وها وحده اخرى ثاني في ال bleu roi. ها هي خياطة الليد، اليدين، ها هما. ها هي في ال bleu roi حتى هي منبته بالحجر، وتا هي توب كريب، حتى هي ملبوسه غير مرة، حتى هي كنقول فيها 300 درهم، 300 درهم. كاينه هاد الصناديله حتى هي ديال العراس، ها هي كنقول فيها 100 درهم، 100 درهم. واللي بغاها راه نتصاوب معاه. النمرة 40. النمرة 40. عندي هاد القنيديره حتى هي في ال bleu roi، ها هي كنقول فيها 150، 150 درهم، 3000 ريال. اللي بغاها نصاوب معاه. هاي وعندي هاد المقله هاي 600 ريال، كنقول فيها 200 درهم، 200 درهم. هاي original، ها هي بكارطونتها بكلشي ليها. وعندي هاد السخان تا هو جديد، ها هو بكارطونتو. كارطونتو بالوراق ديالو، ها هي بالوراق ديالو، ها هو سخان، ها الرجيلات ديالو، ها الرجيلات ديالو علاش كيوقف، ها هو ها الماركة ديالو، ها هو باقي جديد. كنقول فيه 150 درهم، 150 درهم. ها هو كارطونتو، ها الورقة ديالو باقي بكلشي ليه. واللي بغى شي حاجة مرحبا. نمره التليفون 06 79 67 00 06، 06 79 67 00 06، 06 79 67 00 06، مدينة الدار البيضاء. واللي بغى شي حاجة مرحبا. عراس ها هي كنقول فيها 100 درهم، 100 درهم. واللي بغاها راه نتصاوب معاه. النمرة 40، النمرة 40. عندي هاد القنيديره حتى هي في ال bleu roi، ها هي كنقول فيها 150، 150 درهم، 3000 ريال. اللي بغاها نتصاوب معاه. هاي السلام عليكم صاحبات القناة، الله يخليك. عندي هاد المعلات ها هما هاد الكيسان هادو، عندي هاد الساري هذا ها هو كما كتشوفي، فيه الكبير وكاين اللي صغر منه وكاين اللي صغير كاع. هانتي راه ديال فرنسا كما كتشوفوا، ها هي كيسان ديال فرنسا، هادو فيهم 6 الكبار واللي moyen تا هما 6، وهاد الصغار فيهم غير 4، يعني 6 6 4. كنطلب فيهم 3000 ريال، راه ديال فرنسا، الزاج ديال فرنسا. هادو تا هما راه ديال فرنسا كما كتشوفوا، ها نتوما راه قارين مكتوبة فيهم. وهاد الزواقه هادي راه ما كطيرش، ها نتوما كما كتشوفوا ها هما 6 كيسان، كنطلب فيهم 80 درهم. وعندي هادو ها هما كما كتشوفوا، ها هما لوكسور كما كتشوفوا راه كريستال، ها هي كاينه هاد الزواقه هادي وكاينه هاد الزواقه هادي ليكسور، ها هما كريستال كما كتشوفوا، ها هي ال garantie ديالهم حتى هو، ها هما هادو كنطلب فيهم حتى هما 80 درهم ال paquet. كاينه هاد الزواقه وكاينه هاد الزواقه، واللي بغى شي حاجة مرحبا. التليفون ديالي هو 07 22 82 34 30، الدار البيضاء، انسي، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم. عندي واحد ال nappe ديال الطابله في اللون ال rose، عندي جوج ماشي واحد، جوج بحال بحال، هو هذا مسرحه والاخر مجموع، هو مستعملين بجوج ولكن باقي زوينين نقيين. مكمشين حيت كتجا معاهم داكشي علاش عم طويين تكمشوا، هما النابات باقين زوينين واخا مستعملين باقين زوينين ونقيين. عندها شي بيت كبير ولا شي صالون فيه جوج طابلات يجيو زوينين. هما الوجه الثاني ديالهم بحال بحال الوجه الاول بحال الوجه الثاني، نفس الزواقه نفس اللون. الجنب ديالو السريبتاس ديالو، كل nappe عنده السريبتاس ديالو. المهم جوج نابات زوينين نقيين واخا مستعملين. التليفون ديالي هو هذا 07 72 93 92 91 07 72 93 92 91 كازا عين السبع. والثمن 60 درهم للواحد، كل nappe ب60 درهم. الله يسر الجميع. السلام عليكم، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ كنشكر صاحبه القناة على المجهودات اللي كتبذلها معنا واللي عطاتنا فرصة اننا نبيعو ونشريو من الديور ديالنا، ونتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير بالصحة والسلامة ان شاء الله. المهم اختي هانتي عندي هاد الطبلة راها باقا مزيانه، اللي بغيت نبيعها راني كنطلب فيها 350 درهم. هانتي انا كنشدها لك حتى من التحت، راه والو ما فيهاش العيب، باقا نقية. المهم اللي عجبتها وبغاتها اتصل بيا في رقم الهاتف 06 53 52 69 21. نعيد رقم الهاتف 06 53 52 69 21. وشكرا اختي. السلام عليكم الاخوات، كنشكر صاحبه القناة اللي عطاتنا فرصة. عندي هاد طلامه البيع ديال البهجة كما كتشوفوهم، طرز غرزه لاصق، وعندي الثوم من التحت بالسلسلة صاير داير مع ال rideau، 15 خديه، 8 ديال traversée، 4 متر و10، 3 متر ونص، 4 متر و20. الاتصال 06 64 45 80 32 الدار البيضاء. السلام عليكم. عندي هذا ال rideau في الزرق ديال الاولاد، البيوتات الاولاد، ومستعمل ولكن باقي مزيان، ما فيه لا تقطيعه لا والو، ما فيه حتى شي حاجة ديال العيب والو. هو rideau زوين، التصوير ما عطاش الحق ديالو. البيت هذا اللي كنصور فيه ما فيهش الضو مزيان، داكشي علاش ما جاش باين اللون ديالو مزيان. هو راه باقي زوين، باقي اللون ديالو زوين وواضح. بالنسبة لل métrage ديالو فيه في الطول 2 متر وفي العرض 1.56 متر. ثمن 40 درهم. وبالنسبة للتليفون ديالي هو هذا 07 72 93 92 07 72 93 92 91 07 72 93 92 91 كازا عين السبع. rideau ديال سبايدر مان، اللي بغاتو مرحبا به، ثمن مناسب 40 درهم، والله يسهل على الجميع.